خلينا الآن نغطي جزئية تجنب الخداع والاحتيال. العمل عبر الإنترنت بتواجهه العديد من الصعوبات، وتعد عمليات الاحتيال عبر الإنترنت يمكن من أكثر العمليات شيوعاً، كون الكل صار يتوجه للعمل الحر عبر الإنترنت أو للعمل عبر الإنترنت عموماً. فعمليات الاحتيال صارت بتشكل مصدر قلق كبير جداً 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 للعديد من الأشخاص. أي شخص بده يفوت يشتغل أونلاين صار أول حاجة يعني بيحطها في باله إنه الشخص اللي أنا أتعامل معه أكيد نصاب. فكيف أنا بدي أتجنب المحتالين، وكيف أنا بدي أتمكن من خلينا نحكي أصون نفسي وفلوسي ومهاراتي، وما أخلي نفسي عرضة أو مضحكة للأشخاص اللي جايين يستهدفوا الناس قليلي الخبرة عبر الإنترنت. لازم تعرف كيف تكتشف هؤلاء الأشخاص وتميزهم عن بعد. نحكي في الأول عن أنواع عمليات الاحتيال في العمل الحر. أول نوع من أنواع عمليات الاحتيال هي الوظائف الوهمية المعروضة في منصات العمل الحر عبر الإنترنت. الوظائف الوهمية هي عبارة عن شخص ما فيش عنده وظيفة، بس راح مواقع العمل الحر عمل حساب إنه هو عميل أو مشغل، وراح نزل إعلان وظيفة. هذا الإعلان بيكون لوظيفة وهمية، الهدف منها إنك تفوت تنقر على إعلاناته، أو الهدف منها إنه يضحك على العالم. الشغلة الثانية اللي هي الخدع المتعلقة بالشراء والدفع. مواقع العمل الحر والتوظيف الوهمية أو المقلدة كتير، يعني ممكن تشوف موقع عمل حر جديد ويغريك انضم لنا وهنعطيك $50 أول ما تسجل. طبعا هذا كله نصب، ما تشتغل إلا على المواقع الموثوقة. بالإضافة لهيك في عمليات سرقة وانتحال هوية، ممكن تشوف شخص تاني عامل حساب على مواقع العمل الحر باسمك وصورتك وبياناتك الشخصية. فانتبه ودائما بلغ عن الحسابات اللي من النوع هذا، وتذكر دائما انك ما تقومش بأي عمل مجانا، وما تبدأش في تنفيذ أي مشروع قبل أن يقوم العميل بتوظيفك. يعني مش يحكي لك فوت الرابط هذا وابدأ شغل وأنا هوظفك بكرة مثلا، لازم ما تبدأش. وغالبا المشاريع بيكون فيها، احنا حكينا فيها حاجه اسمها محفظه الموقع اللي بتحفظ لك فلوسك وحقك. يفضل انه العميل يحط جزء من المبلغ في محفظه الموقع قبل ما تبدا في الشغل تبعك، لانه لو ما حط مبلغ معناها هو مش جدي، لو مش مأكد بيانات بطاقه الدفع تبعته معناها هو مش جدي في الوظيفه هاي، ومعناها غالبا هو محتال. فما تبدا الشغل الا لما تضمن حقك، وما تشتغلش ببلاش. الان في شويه اشارات تحذير من الاحتيال. من الإشارات هاي أو من المواقف هاي اللي ممكن تفهم من خلالها إنه العميل بيحاول يحتال عليك، إذا طلب العميل منك معلومات شخصية حساسة، زي مثلا رقم بطاقتك الائتمانية، رقم حسابك البنكي، أو مثلا طلب منك في المسجات طريقة دفع مسبق قبل تنفيذ الخدمة. طب يعني أنت كيف بدك تدفع لي وأنا ما نفذتش الخدمة أصلا؟ ممكن برضو يطلب منك مبلغ باسم رسوم فتح حساب أو عضوية، يحكي لك أنا بدي إياك بس لازم تفتح حساب في الموقع كذا، ويديك موقع حساب أو موقع معين، والموقع هذا يكون بيعرض لك عضويات ويحكي لك سجل ب$5. فيقول لك معلش ادفع $5 ما أنا حوظفك ب$500. يحاول يغريك. هذا نصب طبعا، ما تسجلش، ما تحطش بياناتك في أي رابط بيعطيك إياه. إذا ما كانش في أي ردود أو تصنيفات على صفحة العميل هذا، مع الأخذ بعين الاعتبار إذا كان العميل جديد، يعني إذا كان العميل قديم وفيش أي ردود في بروفايله وما فيش حد لا ماخذ ولا معطي معاه، بدك تشك في موضوعه. إذا كان في تقييم سلبي للعميل، بدك تفوت صفحة العميل وتشوف التقييمات تبعته. في فريلانسرز زي ما العميل بقيمك أنت بتقيمه. في فريلانسرز بيكونوا يتعاملوا مع عملاء نصابين، بيكون كاتب في بروفايله مدي نجمة كتب لك إنه هذا الشخص بيدفعش مثلا. إذا طلب العميل منك إنك تقوم له بعمل قبل أن يقوم بتوظيفك، كيف يعني؟ يعني حكى لك بس صمم لي هالتصميم الصغير فرجيني شغلك. هذا هو فعليا بيكون هو التصميم اللي بده إياه بفلوس، وانت صممت له اياه وعطيته اياه، وبعديها حيختفي ولا حيرجع يتواصل معك. فهيك انت حياخد العمل اللي بده اياه ومش حيدفع لك ولا اشي، فانت بتكون ضيعت حقك. فما تعطيش اي شيء مجانا، احكي له لا اعطيني الجوب وبعديها بصمم لك اللي بدك اياه. اما اذا بدك تشوف اعمالي، روح شوف معرض الاعمال فيه كل اعمالي، وبتشوف من خلالها ان انا محترف وان انا قادر انفذ التصميم اللي انت بدك اياه.